بسم الله ما شاء الله، دول لسه طالعين طازه. اللهم صل على النبي. وده بسم الله ما شاء الله الزغلول الزاجل اخو اللي هناك اللي انا قلت لكم عليه. القص التاني طلع اهوت، دول القص التحضير. زي ما متعودين طبعا خبط الاول على الباب عشان القص اللي بايظ تحت الباب ده. شفت انا خبطت ليه؟ عشان الدكر اللي كان راقد. لو النتايه فيها كميه حنيه بفضل اقف جنبها بالساعه ما بتقومش، اما الدكر يروح قايم مره واحده، فانا خبطت عشان يقوم بالراحه، لان هو لو قام مره واحده يكسر البيض. تعال نتابع بقى الحمام بتاعنا والبيض بتاعنا ونشوف الدنيا. بسم الله ما شاء الله. دول اول بيضتين هم ولاد القص. البيض بتاع القص الايه المراسل على الجمعيه، ربنا يزيده ويبارك. بسم الله ما شاء الله. وفي عندنا حاجه لمت هنا اهي، القص الاسترالي. امبارح كانت محطوطه هنا في البرنيكه، فانا شلتها عشان انا لقيتهم واقفين هنا الدكر والنتايه. فهو القص الاسترالي هو اللي لما عشينا انا قمت هنا. الدكر الابيض اللي هناك عمال يعض في النتايه دي، شايفين؟ تعال خلينا نكمل. ده القص ايه الاكول شقلباظ. بسم الله ما شاء الله. بس يا معلم ربنا يزيد ويبارك. قرب يطلع. عايز اجيب بخاخه واملاها ميه وارش على البيض عشان البيض ما يتكبش، الجو حر. ونصيحه يعني مني ليكوا، اي حد عنده بيض قرب يفس ولا حاجه يديله بختين كده كل يومين كده ولا بتاع، ما تخافوش مش هيحصل له حاجه، الجو حر والبيض بيكبس. فعندنا حاجه تانية بيضه هنا اهي ما شاء الله. بسم الله ما شاء الله. النتايه دي تعبانه، النتايه دي كبيره قوي عندي من زمان، وبيضها كله زي ما انتم شايفين كده. شايفين البيض صغير ازاي؟ انا هبحها مش هخليها، هي خلاص جابت اخرها، وحرام عليها تعبها اكتر من كده. يا اما هطيرها واسيبها بقى براحتها هي بيض بقى وما تبيضش اللي رايح. بسم الله ما شاء الله، الله اكبر. بسم الله ما شاء الله، دول لسه طالعين طازه. اللهم صل على النبي. دول القص العبسي. اللهم صل على النبي، ربنا يزيد ويبارك يا رب فيهم. بسم الله ما شاء الله. دول لسه طالعين حالا، لسه حتى عرقهم ما نشفش. ربنا يزيد ويبارك يا رب، بيطرح فيهم البركه. نفسي اخد قص من تحت القص العبايسه دي بجد، نفسي اخد قص من تحتيه. وده بسم الله ما شاء الله بنت الدكر الزاجل الابيض. ده الزغلول ده ابنه، واخد نتايه بلدي مش لاقي نتي. يا جدعان لو حد عنده نتي زواجل يكلمني، انا عندي 4 ذكوره زاجل مالهمش نتي، فلو حد عنده نتي زواجل يكلمني اتواصل معايا وانا هاخدهم منه. عندنا القص ده احنا حابسينه عشان ياخدوا بعضهم وطيروا، هفتح لهم دلوقتي بس مش في اخر. بسم الله ما شاء الله، الله اكبر. بسم الله ما شاء الله. القص التاني طلع اهوت، دول القص التحضين. طلع الزغلول ده بسم الله ما شاء الله. والبيضه التانيه دي فاضيه، انا كنت عارف ان هي هتطلع فاضيه اصلا. وده الزغلول الزاجل بتاعنا الجميل ما شاء الله، الله اكبر. شايفين التاكيل يا جدعان؟ بسم الله ما شاء الله. حاجه ان شاء الله باذن الله. الزغلول ده هوريكم اخوه دلوقتي، عشان اخوه كان طالع اكبر منه فانا شلته حطيته مع قص تاني عشان ده ما يموتش. ودول بقى دول الحلويات بتوعنا. دول بقى فيهم مفاجاه بس انا مش هقولها دلوقتي، يعني دول مفاجاه جميله مش هقولها دلوقتي. لما بس تكبر كده وتبان هقول لكم ايه المفاجاه في دول. ما شاء الله، الله اكبر. التاكيل زي الفل. بسم الله ما شاء الله، ربنا يزيد ويبارك. خلينا نكمل. عندنا حاجه تاني. دول قربوا يبيضوا خلاص، لموا قش اهو زي ما انتم شايفين، قربوا يبيضوا. ودول قص الشقلباظ التاني تحتهم ابنهم ده. وده الزغلول الاكول اهو، ابن القص الاكول اللي احنا لسه شايفين تحت البيض بتاعه. وده بسم الله ما شاء الله الزغلول الزاجل اخو اللي هناك اللي انا قلت لكم عليه، عشان ده شايفين كبير فحطيته مع الزغلول ده قد بعض عشان ما ياكلش عن اخوه يموت مني. وده زغلول بلدي عادي بس شايفين تاكل الجوز بياكل. بسم الله ما شاء الله عليه، يعني الله اكبر يعني. وعندنا الذكر الزاجل ده خد النتايه اللي هناك دي. وعندنا شايفين الزغلول اللي هناك ده الابيض اللي واقف فوق ده اللي كان لو فاكرين في الفيديو القديم اللي كان بيبقى موجود هنا، الاقرع اللي انا قلت لكم ده بياكلوا الريش بتاعه وجبت لهم تحديق بسببه. بسم الله ما شاء الله كاسه ريش والدنيا بقت زي الفل معاه اهوتي. فدي كانت فكره الفيديو بتاعنا النهارده. واهم حاجه تصلي على النبي كده في الكومنتات وتعمل لنا لايك جميل، وعايزك تعمل لي متابعه عشان عايزين نوصل 2000 متابع. احنا الحمد لله كسرنا 1000 متابع وعايزين نوصل 2000 متابع، فان شاء الله باذن الله نوصل 2000 متابع بكم يا اخواتي ان شاء الله باذن الله. شايفين الحمام واقف ازاي؟ شايفين ده ذكر جمعيه ما عنديش نتالي، واللي جوه خالص ده برده ما عنديش نتالي، والذكر الاسترالي ده نفسي اجيب له نتايه. شايفين يا جدعان؟ تحسوا قشر بندق. شايفين؟ بصوا نفسي اجيب له نتايه والله.